معركة القادسية، بل هي ملحمة وليست معركة. إننا الأبطال لا نحن الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. يا خيل الله اركبي! في البحار كان حوتا بربروسا، فليضربا العينين والمشفى. إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان بربروسا. بدوي من قلب الصحراء ويهددني أنا. ألب أرسلان والفاتيح عثمان، وابنتا شفين والغازي سليمان. اسأل الرومان عنهم والمجوسا. إن ننكسر في أرض العراق اليوم نخسر كل ما كسبنا. حفنة من الأعراب تهزمكم. الإسلام ينبوع البطولة، ديننا بدر أنار في الليالي. ديننا الفاروق عنوان الرجولة، ديننا الخنساء رمز للمعالي. من يبارز؟ غيره، أخرجوا لي غيره. بعد موقعة القادسية اختلفت خريطة الأرض، واختلفت التوقعات بالنسبة لنتائج الحروب، واختلفت كل الموازين في الأرض بعد هذه المعركة الفاصلة بين المسلمين والفرس. وإذا كان هناك رجال يغيرون التاريخ فرجال القادسية هؤلاء الرجال، بمن فيهم أمير الجيوش وبمن فيهم أصغر جندي لا نعرف اسمه ولا نعرف نسبه. وقف الجيشان أمام بعضهما البعض، وفي لحظة عبور الجيش الفارسي كان الوقت قد مضى من أول النهار، وشاء الله في هذا اليوم واليوم الذي قبله أن يمرض سعد بن أبي وقاص، فقد أصيب بدمامل في ظهره، فكان لا يستطيع أن يمشي ولا يستطيع الجلوس، فلم يكن يستطيع أن يمتطي حصانه، فاتخذ قصر قديس مكانا للقيادة. ثم كتب سيدنا سعد للجيش يحفزهم على قتال المجوس ويقول لهم: إن تزهدوا في الدنيا وترغبوا في الآخرة جمع الله لكم الدنيا والآخرة، وإن تؤثروا أمر الدنيا على الآخرة تسلبوهما. فحمست هذه الخطبة الناس وتحفزوا للقاء الفرس. ثم قام عاصم بن عمرو فقال: الله الله، اذكروا الأيام وما منحكم الله فيها، اجعلوا همكم الآخرة. يا معشر العرب، إنكم تخاطرون بالجنة وهم يخاطرون بالدنيا، فلا يكونوا على دنياهم أحوط منكم على آخرتكم، لا تحدثوا أمرا تكونون به شينا على العرب. هذه بدايات الجيش الإسلامي الذي جعلته يدخل المعركة بروح عالية، بينما كان الجيش الفارسي لا يريد دخول المعركة، وقد ملأ الشعور بالهزيمة قلب رستم، على النقيض من الجيش الإسلامي الذي كان يتمتع بالروح العالية. ونسق سيدنا سعد مع الجيش موعد بدء القتال عند سماعهم لتكبيرات سعد: الله أكبر، فالله أكبر من الفرس ومن الروم، الله أكبر من كل أهل الأرض إذا كانوا يحاربون الله ورسوله ويحاربون من ساند دين الله. فهذه الكلمة كانت علامة البدء وكلمة السر عند المسلمين. ويقول سعد: فإذا كبرت التكبيرة الثانية فكبروا وتهيأوا، فإذا كبرت الثالثة فكبروا، وليخرج فرسانكم وليخرج أهل النجدة والبلاء، ولينشط فرسانكم الناس على القتال. وما زال الجيش واقفا ولم يلتحم بعد مع الجيش الفارسي، ولم يخرج غير كتيبة الفرسان للقتال. لقد جئتكم بقوم والله لو كانوا بمكانكم ثم أمسوكم لحسدوكم حظوتها وحاولوا أن يطيروا بها دونكم، فاصنعوا كما أصنع.
شعر سيدنا سعد بارتفاع الروح المعنوية لدى المسلمين وأنهم على أهبة الاستعداد وأتمه للقاء الفرس، فصاح رافعا صوته قائلا: الله أكبر! فكبر من ورائه المسلمون جميعا، وكان عددهم 32,000. فأوقعت هذه الصيحة الرعب والفزع في قلوب أهل فارس، وتحفز المسلمون للقتال، ولكنهم كانوا ينتظرون التكبيرات الأربع. ثم يكبر سيدنا سعد بن أبي وقاص التكبيرة الثانية: الله أكبر! فتصطف الصفوف وترتفع السيوف من الأغماد ويستعد الناس للقتال. ثم يكبر سيدنا سعد التكبيرة الثالثة: الله أكبر! فتخرج كتيبة الفرسان أفضل مجاهدي المسلمين من ناحية القتال المهاري على أشد الخيول ضراوة إلى ساحة القتال، يطلبون المبارزة ليحفزوا المسلمين وينشطوهم. وكان من أوائل من خرجوا من فرسان المسلمين للقتال ربيعة بن عثمان وغالب بن عبد الله وعمر بن معد يكرب وعاصم بن عمرو التميمي. وكان أول قتال نشب بين ربيعة بن عثمان من قبيلة هوزان وأحد أشداء الفرس، وكان قتالا شديدا وتقاتلا مدة كبيرة، وأذن الله لربيعة بن عثمان بقتل الفارسي بعد قتال عنيف. وكان أول قتيل من الفرس في أرض القادسية، فكبر المسلمون وربط الله على قلوب المسلمين، وألقى الله الرعب في قلوب الفرس، وهبت ريح النصر على المسلمين. وتقدم سيدنا غالب بن عبد الله صحابي رسول الله ليقاتل. أنا غالب بن عبد الله الليثي، من يبارزني؟ فخرج له صنديد من صناديد الفرس، فتقاتلا قتالا شديدا، وأتم الله النعمة على سيدنا غالب بقتل هرمز في أرض المعركة وبسلبه تاجه، فانهارت معنويات الفرس وخلعت قلوبهم من الرعب، وارتفعت معنويات المسلمين. ثم قام عمرو بن معد يكرب يتمشى بين الصفوف، وكان يحمل أقوى سيوف العرب وهو سيف الصمصامة، وكان رجلا ضخم الجثة قوي البنيان، وكان من المهارة في القتال، وكان يحفز الناس قائلا لهم: قاتلوهم كما تقاتل الأسود، فأنتم اليوم أقوى من الأسود. فتقدم إليه رجل من الفرس ورماه برمح، فوقع على درعه وسقط على الأرض، وكانت رماح الفرس من طولها يسمونه نشابا. وتوجه سيدنا عمرو بن معد يكرب نحو الفارسي وحمل عليه حملة واحدة، فخطفه من فوق فرسه ورجع به إلى المسلمين وألقاه على الأرض، ثم ضرب رأسه بسيفه فقطعها بضربة واحدة، ثم أخذ رأسه وألقاها ناحية فارس، وأخذ سواريه ومنطقته. وحمل سيدنا عاصم بن عمرو رابع الفرسان الذين تقدموا على رجل من أهل فارس، فترك هذا الرجل فرسه وهرب إلى الجيش الفارسي، هرب منه ليحتمي بهم. فأخذ سيدنا عاصم فرسه وعاد به غنيمة إلى المسلمين. أنا عاصم بن عمرو التميمي، أنا لك. وكتب الله النصر للفرسان الذين تقدموا من المسلمين، مما ثبت الله المسلمين وربط على قلوبهم، وألقى الله بذلك الرعب والوهن في قلوب الفرس. بعد هذه الانتصارات التي حققها المسلمون، وبعد الرعب الذي وقع في قلوب أهل فارس، يحدث حدث غريب لم يحدث من قبل ولم يحدث بعد ذلك في الحروب الفارسية، وكان حادثا مؤسفا، وهو أن أحد المسلمين في الجيش الإسلامي ارتد وانتقل من معسكر الإيمان إلى معسكر الكفر، وليس بينه وبين الشهادة إلا مسافة غير بعيدة، ولكنه ارتد رافعا يده مستسلما للفرس. وعندما سأله الفرس أي العرب أشد، فقال لهم إن بأسهم في بجيلة، فإذا انتصرتم عليها وهنت لكم قوة العرب. فلما وصل هذا الكلام إلى رستم، أصدر أمرا بتقديم الميمنة والمقدمة نحو بجيلة، فيتوجه الهرمزان على رأس 28,000 مقاتل، والجالينوس على رأس 24,000، وكان مجموع الفرقتين 52,000 مقاتل. وتتوجه هذه القوة إلى قبيلة بجيلة، وما إن توجهت هذه الأعداد إلى قبيلة بجيلة حتى أمطروهم بوابل من السهام، فاتقى المسلمون السهام، وتقدمت الفيلة نحو بجيلة، فنفرت الخيل من أمام الفيلة، وبدأ الفرسان يدفعون بالمشاة ليتقدموا ويدفعوا عن الخيول، وكان هذا الموقف من أشد المواقف صعوبة على المسلمين. وقاتل
وقاتل المسلمون بصعوبة شديدة، وثبت المشاة من المسلمين ولم تثبت الخيول، وبدأت الكفة ترجح في جانب الفرس. وفي الوقت نفسه أرسل سيدنا سعد بن أبي وقاص رسالة إلى قبيلة أسد أن أغيثوا بجيلة. نادوا في معشر تميم فليندبوا عن جماعة أسد ما يلقون من تلك الفيلة. وقبيلة أسد على يمين بجيلة مباشرة، وقبل أن تتحرك قبيلة أسد لنجدة بجيلة كانت الفرق الفارسية قد توجهت إلى عمق قطاع بجيلة، وفي قطاع كندة أيضا على يسار بجيلة، وعانت القبيلتان من السهام والسيوف الفارسية. ولما وصلت الرسالة إلى قبيلة بني أسد قام طليحة بن خويلد الأسدي وخطب في الناس وقال لهم: لو يعلم سعد قوما أجدر منكم على إغاثتهم لاستغاثهم، وإنما سميتم أسدا لتفعلوا فعله، فقاتلوا كما تقاتل الأسود. وكانت لهذه الكلمة أثر السحر في نفوس قبيلة أسد، فقامت وهجمت على فرقة الجالينوس لتذب عن بجيل الرماح والسهام والسيوف الفارسية، وألقى الله في قلوبهم الثبات، وقاتلت قبيلة أسد أشد ما يكون القتال، مما جعل العجب يدخل إلى نفوس أهل المعركة، فتحمست كندة وخرج له أهل النجدة، وتحولت قبيلة كندة من الدفاع إلى الهجوم ضد القوات الفارسية لتذب عن قبيلة بجيل وقبيلة أسد. والتفت القبائل الثلاثة حول الفرقتين الفارسيتين بقيادة الهرمزان والجالينوس، ولضيق المكان لم يتمكن الجيش الفارسي من الالتفاف حول الجيش الإسلامي. وكانت مشكلة الجيش الفارسي أن صفوفه كانت مكدسة في الطول، وعرضهم كان موازيا لعرض المسلمين. ودارت راح المعركة على قبيلة بجيل وأسد وقبيلة كندة التي كانت تحاول مساعدة المسلمين. ولما رأى رستم ما حل بجيشه أمر بهما جذويه قائد القلب، أمره أن يترك مكانه ويتقدم ناحية قبيلة أسد، فيتقدم بهما على رأس 20,000 مقاتل و5 أفيال إلى قبيلة أسد مهاجما لها. وللمرة الثانية بدأت الكفة ترجح في ناحية الفرس. تعجب سعد بن أبي وقاص لما رأى الأفيال من فوق القصر وأنها فوق طاقة المسلمين، فنادى على عاصم بن عمرو التميمي وقال له: ألا لك في الفيلة من حيلة؟ فقال: بلى والله. فانتخب سيدنا عاصم بن عمرو التميمي أفضل فرقة من قبيلة تميم، وكانوا من أفضل القبائل رميا بالسهام. وبدأت هذه الفرقة برمي قائدي الفيل بالسهام، فكان كل فيل حاملا تابوتا كبيرا عليه أكثر من قائد. وقسم سيدنا عاصم بن عمرو التميمي من معه إلى فرقتين، فرقة ترمي قواد الفيل بالسهام، والأخرى تندس داخل الجيش الفارسي لتقطع أحزمة التوابيت التي فوق الأفيال. وكانت فكرة سيدنا عاصم أن تفقد هذه الفيلة توجهها، واستطاعت هذه الفرقة أن تصيب طائفة كبيرة من قواد الأفيال، واستطاعت الفرقة التي اندست في الجيش الفارسي أن تقطع أحزمة توابيت الأفيال. وكلما وقع تابوت كبر المسلمون وتقدموا إليه وقتلوا من فيه. لله در تميم ولله در أسد. وعند ذلك يكبر سيدنا سعد بن أبي وقاص التكبيرة الرابعة، وما إن انطلقت التكبيرة الرابعة حتى انطلق المسلمون ناحية الجيش الفارسي، ويتقدم كذلك الجيش الفارسي وتلتحم الصفوف، واشتدت راح الحرب دورانا، وكانت المعركة على أشدها. وبدأت أسد وبجيل في دفع بهما جذويه إلى الخلف، وكانت مرحلة لم يفكر المسلمون في الوصول إليها، فقد كانت البداية شديدة على قبيلتي أسد وبجيلة، حتى استطاع عاصم بن عمرو التميمي بفضل الله أن يرد بأس الفرس شيئا ما. وبعد هذا الأمر يستمر القتال بين الفرقتين ما بين قاتل ومقتول من الناحيتين حتى بعد غروب الشمس بقليل. وفي هذا الوقت كانت الجيوش لا تقاتل ليلا، ونهكت قوى الفرقتين، وكان القتال في غاية الشدة، واستمر القتال حتى دخل وقت صلاة العشاء، فبدأ الفريقان بترك أرض القتال كل منهما عائدا إلى مكانه قبل صلاة العشاء في أول الأيام. وكان يوم القادسية موافقا ل13 من شعبان في العام 15 الهجري، وسمي هذا اليوم بيوم أرماث. ولا نستطيع الجزم بانتصار المسلمين أو انتصار الفرس في هذا اليوم، ولكن أدرك المسلمون قوة الفرس، فإن المسلمين قد اعتادوا في المعارك السابقة على انتهاء المعركة في يوم واحد وقبل الظهر، ولكن هذه المعركة لم تتحقق فيها نتيجة حتى بعد غروب الشمس، وإن كانت الغلبة ظاهرة في هذا اليوم في صف الفرس إلى حد ما. اليوم الثاني والثالث من المعركة.
لقد تفتق ذهن القعقاع عن حيلة لم تحدث من قبل في تاريخ الحروب الإسلامية أو الفارسية، فقد كان معه 1000 فارس فقسمهم إلى 10 أقسام، كل قسم يتكون من 100، وتقدم هو في أول 100 ودخل على الجيوش الإسلامية في الصباح وهو يكبر، وال100 فارس معه يكبرون أيضا الله أكبر، وكأنهم هم فقط المدد للمسلمين، فشعر المسلمون بالراحة لوجوده. ثم بعد قليل جاء 100 آخرون يكبرون الله أكبر، وهكذا تتابعت كل 100 حتى ظن المسلمون أن هذا المدد لا ينتهي، فزاد ذلك في عزيمتهم وفي معنوياتهم وفت في عضد أهل فارس الذين اعتقدوا أيضا أن هذه الأعداد لا تنتهي. حتى يظن الناس من الفريقين أن الأمداد تتلاحق لا يعرفون آخرها، فتشتد قلوب المسلمين وتنخذل قلوب العجم. وعندما وصل القعقاع بن عمرو التميمي إلى العراق كان قد قطع في طريقه مسافة طويلة جدا على خيله، وعلى الرغم من ذلك نزل مباشرة إلى أرض المعركة. أنا من يبارز؟ من يبارز؟ وكما نعلم أنه من عادة الجيوش في ذلك الحين أن ينفصل الجيشان في أول القتال ثم تبدأ المبارزة، وبعد المبارزة يبدأ الزحف والقتال العام بين الجيوش. ونزل سيدنا القعقاع يطلب المبارزة، فخرج له بهمن جذويه قائد قلب الجيوش الفارسية، وكان على 20,000 مقاتل. وبهمن هذا هو الوحيد الذي انتصر على المسلمين من قبل في موقعة الجسر، وقتل أبا عبيد بن مسعود الثقفي. وتبارز القعقاع مع بهمن جذويه، ثم أتم الله النصر للقعقاع فقتله. غيره! أخرجوا لي غيره! وعندما قتل بهمن جذويه حدثت هزيمة نفسية شديدة للفرس، وشعروا أن هذا اليوم يوم شؤم عليهم، فقد كانوا يتشاءمون ولا يتفاءلون على عكس المسلمين. فأراد رستم أن يغير من نفسية الفرس ويشد من أزرهم، فأخرج للقعقاع بن عمرو البيروزان قائد مؤخرة الجيوش الفارسية، وهو أحد القواد الخمسة العظام الذين تحت إمرة رستم مباشرة. وخرج مع هذا الصنديد الفارسي قائد آخر وهو قائد الميسرة مهران الرازي، وخرج مع القعقاع بن عمرو الحارث بن ظبيان، والتقى المسلمان القعقاع والحارث مع قائدي الفرس فتبادلا ضربتين، فقتل سيدنا القعقاع بن عمرو البيروزان بضربة واحدة طارت فيها رأسه، وكذلك فعل الحارث فقد قتل القائد الآخر بضربة واحدة أيضا. ألا يخرج إلي كبيركم؟ أم لم يبقى فيكم كبير؟ وبذلك فقد الفرس 3 من أكابر قوادهم في أولى لحظات القتال من اليوم الثاني، وفي ذلك بشارة بالنصر للمسلمين، هذا فضلا على أن بدايات هذا اليوم كانت مبشرة بالنصر. عبقرية القعقاع الحربية. يخرج القعقاع بن عمرو التميمي بحيلة جديدة في هذه الليلة أيضا، فبعد أن انتهى القتال في منتصف الليل وانفصلت الجيوش لم ينم سيدنا القعقاع وفرقته مثل بقية الجيوش لكي يستريح ويستعد للقتال في اليوم التالي، ولكنه أخذ يسرب جيشه كله، 1000 مقاتل الذين أتوا معه أخذ يسربهم بعيدا عن الجيش في اتجاه الشام بنحو كيلو أو 2، وقال لهم عندما يأتي اليوم التالي وهو اليوم الثالث في القادسية تأتون إلى أرض المعركة 100 تكبرون وكأنكم مدد جديد، فيزيد ذلك من بأس المسلمين ويضعف ذلك من عزيمة الفرس. وفعل سيدنا عاصم بن عمرو التميمي أيضا نفس الفعل، ولا ندري أهو اتفاق بين القعقاع وأخيه عاصم بن عمرو التميمي أم أن هذه فكرة طرأت للاثنين في ذات الوقت. فقد سرب فرقته وكانت كلها من الخيول وهو قائدها، سربها في اتجاه آخر غير اتجاه سيدنا القعقاع ناحية الجنوب، فأصبح الجيش الإسلامي في اليوم التالي تأتيه فرقة من الشمال من جيش القعقاع يكبرون على أنهم المدد للمسلمين، وتأتي فرقة أخرى من الجنوب من جيش عاصم بن عمرو التميمي كل 100 يكبرون أيضا، وكان المدد يأتي من الشمال والجنوب، والمسلمون لا يعرفون من أين يأتي كل هؤلاء الرجال، وكذلك الفرس تعلوهم الدهشة والاستغراب. وكان لهذا الفعل أثر إيجابي جدا على نفسية المسلمين وسلبي على الفرس.
وفي آخر ألف القعقاع بن عمرو التميمي في ثالث يوم كانت بداية وصول سيدنا هاشم بن عتبة بن أبي وقاص في بقية الآلاف الخمسة، وكان على رأس أول 700. فحكوا لسيدنا هاشم حكاية القعقاع ففعل فعله، وقسم فرقته إلى 10 أقسام، كل قسم 70 رجلا يكبرون الله أكبر وكأن المدد لا ينتهي. وبعد أن بدأت المعركة أرسل سيدنا سعد بن أبي وقاص رسالة إلى من يظن فيه الخير لكي يكفيه أمر هذه الفيلة، فبعث برسالتين. كانت الرسالة الأولى إلى سيدنا القعقاع بن عمرو التميمي وعاصم بن عمرو التميمي، وقال لهما فيها اكفيان الفيل الأبيض. والرسالة الثانية إلى سيدنا حمال بن مالك والربيل بن عمرو، وقال لهما اكفيان الفيل الأجرب. وأخذ القعقاع وعاصم كل واحد منهما فرقة صغيرة من قبيلتهما وهي قبيلة تميم. وقبل أن يهجما على الفيل سألا سيدنا سعد بن أبي وقاص أن يستدعي المسلمين الذين أسلموا من الفرس، واستدعى سيدنا سعد من أسلم من أهل فارس حتى يسألهم عن أمر الفيلة، فسألهم أي المناطق التي إذا ضربت فيها الفيلة تقتل، فأجابوه إذا ضرب الفيل في مشافره وخرطومه وعينيه. فليعمد القعقاع وعاصم في كتيبة من الفرسان إلى الفيل الذي يتقدمه فإنها تنقاد به، فليضربا العينين والمشفى. فتقدم القعقاع وأخوه عاصم بفرقتين من اتجاهين مختلفين، وهجما على الفيل، وكان كل تركيز حراس الفيلة أن يحموا التابوت والأحزمة، فتركوا مقدمة الفيل في وجه المسلمين لأنهم لا يتخيلون أن يهجم المسلمون على الفيل نفسه. وحمل كلا البطلين العظيمين رمحا في يده، ونزلا في تناسق عجيب في لحظة واحدة، نزلا على عيني الفيل، فوضعا رمحا في عينه اليمنى وآخر في عينه اليسرى، فخار الفيل وجلس وجثى على ركبتيه، وأطاح بخرطوم الفيل، فسقط الفيل الأبيض قتيلا في أرض المعركة في أوائل اليوم الثالث. وكان لذلك أثر شديد على أهل فارس، فالمسلمون يستطيعون أن يقتلوا الأفيال أيضا. يا للرعب! وفعل بن مالك والربيل بن عمرو بالفيل الأجرب كما فعل سيدنا القعقاع وسيدنا عاصم، ولكنهما اتفقا أن يضرب واحد منهما الخرطوم بينما يضرب الآخر عينا من عيني الفيل، ولكنه لم يمت مثل ما مات الفيل الأبيض، وكان ذلك خيرا للمسلمين لأنه عندما أصيب هذه الإصابة القاتلة ترك أرض المعركة وفر في اتجاه نهر العتيق هربا من القتل. وكما نعلم فإن الأفيال كلها كانت تبعا له، فعندما هرب سارت خلفه في اتجاه نهر العتيق، وعبرت الردم إلى الناحية الأخرى دون أن يشترك المسلمون في قتل أي فيل آخر من الأفيال 31، لأنهم تركوا أرض المعركة بتوفيق الله وبفضله وبرضاه عن أهل القادسية. الله أكبر! رستم يصر على مقاتلة المسلمين حتى زحفا. نعلم أنه في كل ليلة تنفصل الجيوش، ولكن في هذه الليلة بعد تكبير سيدنا طليحة انفصلت الجيوش نسبيا، ولكن لم ينتهي القتال تماما، فكل فريق من الفريقين يود مواصلة القتال، فتجهزت الصفوف الإسلامية مرة أخرى صفوفا كما تفعل، وتجهزت الصفوف الفارسية كذلك، وخرج فرسان المسلمين في منتصف الليل يطلبون المبارزة كأنه أول القتال، فارسا لفارس، فلم يخرج لهم أحد من الفرس، وأصر رستم أن يقاتل المسلمين بجماعة من الفرس وليس فردا لفرد، لأن المهارة الإسلامية تقتل أفضل الأفراد في الجيش الفارسي، وفي ذلك خسارة كبيرة لهم. وعلم سيدنا سعد بن أبي وقاص أن الفرس يبغون الزحف، فأمر الجيوش بأن لا تزحف إلا بعد أن يلقي 3 تكبيرات مثل ما حدث في أول يوم للقتال إيذانا ببدء القتال، ثم يطلق سيدنا سعد بن أبي وقاص التكبيرة الأولى، فتتحمس الجيوش للقتال وتستعد حتى تهجم على الفرس بعد التكبيرتين. وفي هذه الأثناء يتراشق الطرفان بالسهام والنبال، فيقع سهم في قلب سيدنا خالد بن عمرو التميمي، وكان صديقا حميما لسيدنا القعقاع بن عمرو التميمي، فقد كان بجانبه بالمعركة، فتعجل سيدنا القعقاع الأمر وحركه استشهاد صديقه، حركه لأن يحمل بفرقته قبل أن يطلق سيدنا سعد التكبيرة الثانية أو الثالثة،
فحمل على قلب الجيش الفارسي، فحمل القعقاع دون إذن الأمير وهو سعد بن أبي وقاص. ولكن ماذا كان رد فعل سيدنا سعد بن أبي وقاص؟ فكان سيدنا سعد يعلم مدى حرص سيدنا القعقاع على نصر المسلمين، وأن هذا الخطأ منه ليس فيه كبر أو اعتراض على الأمير، ولكنها حماسة المعركة. فيقول سيدنا سعد: اللهم اغفرها له وانصره. ونحن نعلم أن دعوة سيدنا سعد بن أبي وقاص مستجابة. فيقول سعد: فقد أذنت له إن لم يستأذني، وذلك حتى لا ينزل الله سخطه على الجيش بمعصية أحد الجنود. ويقاتل سيدنا القعقاع بن عمرو التميمي في الليل قتالا شديدا، وتدور راح المعركة على قبيلة تميم. ثم يطلق سيدنا سعد بن أبي وقاص التكبيرة الثانية، والمسلمون يشعرون بقتال سيدنا القعقاع، وكل الناس يتشوقون للقتال. وقد قام خطباء المسلمين في هذه الليلة الثالثة يحفزون المسلمين ويرغبونهم في الجنة. فيقول لهم الأشعث بن قيس: يا معشر العرب، إنه لا ينبغي أن يكون هؤلاء القوم قبيلة تميم أجرأ على الموت منكم. لا تجزعوا من القتال، فإنه أماني الكرام ومنايا الشهداء. وبعد أن أطلق سيدنا سعد التكبيرة الثانية، حملت بعض قبائل المسلمين دون انتظار التكبيرة الثالثة، وكان ممن حمل عاصم بن عمرو التميمي أخو القعقاع. ويبدو أنه شعر أن القعقاع في مأزق شديد بمفرده في مواجهة الجيش الفارسي، فقد استبطأ تكبيرة سيدنا سعد فحمل بكل قبيلة تميم المتبقية، وحملت قبائل أسد وكند وبجيل، وهؤلاء يكونون أكثر من ربع الجيش الإسلامي. وهؤلاء جميعهم حملوا في لحظة واحدة دون استئذان من سيدنا سعد، الذي كان يرى الفرق تحمل الواحدة تلو الأخرى ويقول: اللهم اغفر لها وانصرها، فلقد أذنت لهم وإن لم يستأذنوني. ولما رأى أن جميع الفرق ستخرج، أطلق التكبيرة الثالثة حتى يصبح الأمر من عنده. وبالفعل خرجت الجيوش الإسلامية كلها بعد منتصف الليل بقليل، تحصد الفرس حصدا في هجوم شديد، وضغطت على الجيوش الفارسية كلها قرب نهر العتيق. وفي هذه الليلة استشهد أرطأ بن كعب وقيس بن كعب وعبد الله بن أم مكتوم، وهو الأعمى الذي نزلت فيه سورة عبس وتولى، وكان له عذره، إذ كيف يخرج للقتال وهو أعمى؟ ولكنه يحمل راية المسلمين ويقول: أكثر سواد المسلمين في سبيل الله، أي أنا أقف فقط لكي يتخيل الفرس أن عددنا أكثر مما يعرفون. الله أكبر. اليوم الرابع. أتى اليوم الرابع للقتال، وكان الفريقان يقاتلون منذ أكثر من 24 ساعة متصلة، ولم ينقطع القتال إلا نحو ساعة واحدة بعد صلاة العشاء بعد تكبيرة طليحة بن خويلد الأسدي. ولكن القتال كله استمر من صباح اليوم الثالث حتى صباح اليوم الرابع. وأشرقت شمس اليوم الرابع، ورأى سعد بن أبي وقاص أن المسلمين يتواصلون بالقتال، فعلم أن النصر في هذه الليلة. وكان سعد بن أبي وقاص من فوق حصن قديس لا يرى وقائع القتال بصورة واضحة، وليس عنده من الجنود من يذهب ويعود إليه بالأخبار، لأن كل الجنود كانوا قد اشتركوا في القادسية لشدة المعركة. ونال التعب من الفريقين، وكان واضحا أن الحرب تقترب من نهايتها، فكل فريق قد استنفذت طاقته، سواء الطاقات البدنية أو الخططية، فالطرفان لم يناما منذ 24 ساعة، وكل فريق يريد للموقعة أن تنتهي. أدرك هذه الحقيقة القعقاع بن عمرو التميمي، فقال للمسلمين: إن الدبرة بعد ساعة لمن بدأ القوم، أي أن ميعاد الهزيمة قد اقترب، فمن يبدأ في التخاذل سيكون من نصيبه الهزيمة، لأن الأمر شديد على الطرفين. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون. فاصبروا ساعة واحملوا، فإن النصر مع الصبر، فآثروا الصبر على الجزع. وبدأ يحمس المسلمين، وقام خطباء المسلمين من جديد يحمسون المسلمين وكأنهم في بداية القتال. وبدأ المسلمون في الهجوم الشديد على الجيوش الفارسية، وفي بداية ذلك اليوم مال النصر إلى حد كبير إلى صف المسلمين، وكان القتال كله في قطاع الجيش الفارسي، كما كان الجيش الإسلامي بكامله في قطاع الجيش الفارسي يضغط عليه عند نهر العتيق الذي يقع خلف الجيش الفارسي مباشرة. وكان الجيش الفارسي يتكون من 5 قطاعات، منها قطاع البيروزان وقطاع بهمن، وكلاهما دون رئيس ودون قائد، لأن البيروزان وبهمن قتلا في المعركة. وبقي رستم في منتصف الجيوش في قطاع بهمن، حيث تقع الطائرة التي يقيم فيها.
قام القعقاع بن عمرو التميمي بتدبير خطة حتى ينهي القتال الشديد على المسلمين وعلى الفرس، ففكر في أمر فكر فيه من حيث فكر في أن يأخذ قبيلة تميم وهي قبيلته، ويأخذ معه نجباء المسلمين من المقاتلين، أي أن يأخذ أفضل الجنود من كتيبة الفرسان ويدك بهم قلب الجيش الفارسي. وكان هدف القعقاع بن عمرو أن يفصل الميمنة عن الميسرة فتنقطع الاتصالات بين الفريقين، ومن الممكن بعد ذلك أن يفقدوا السيطرة ويفقدوا صلتهم بقائدهم. وكان هدف القعقاع أن يصل إلى رأس الأفعى، يصل إلى رأس رستم قائد الفرس، ويقول إذا قتلت رستم ضاعت معنويات الجيش الفارسي كله. وبدأت بالفعل عملية من أصعب العمليات، لأن هذا القطاع فيه نحو 20,000 من الفرس، وقبيلة تميم كلها تقريبا 3,000 فقط. ومن فضل الله على المسلمين أن المساحة العرضية لأرض القادسية كانت ضيقة، فكان الجيش الفارسي مرتبا في صفوف بعضها وراء بعض، وهذا كان من فضل الله ذلك في إلحاق الهزيمة بالفرس. وبدأ القعقاع ومعه قبيلة تميم في الضغط على الفرس، ويبدأ قلب الفرس في الانهيار تدريجيا أمام الضغط الشديد للمسلمين. وفي الوقت نفسه تمارس قبائل بني قحطان اليمنية الضغط على ميمنة الفرس بقيادة الهرمزان، وتضغط قبيلة قيس على مهران في الميسرة حتى لا تلتف ميسرة أو ميمنة الفرس حول الجيش الإسلامي من الخلف. ويستمر المسلمون في الضغط على الفرس إلى نهر العتيق، وكانت أعداد الجيش الفارسي ضخمة، فهناك 120,000 موجودون قبل نهر العتيق، وهناك 120,000 ينتظرونهم في الناحية الأخرى. وكان قد قتل من الفرس نحو 25,000 حتى هذه اللحظة، وتبقى من هذا الجيش 95,000، وهذا ما زال عددا ضخما ومرعبا. المدد الإسلامي يصل إلى أرض المعركة. في هذا الوقت الصعب يصل المدد المتبقي من الشام، وكان القعقاع بن عمرو قد وصل على رأس 1000، وتبعه هاشم بن عتبة بن أبي وقاص على رأس 700، والآن وصل الآلاف الأربعة الجدد، وهناك 1000 وصلوا في اليوم الخامس من المعركة. فأصبح كل هذا المدد القادم يتمتع بروح عالية، وهو متعطش إلى الشهادة في سبيل الله. ودخل المدد كله في القلب مع قبيلة تميم، فزاد الضغط على رستم، وبدأ الفرس ينهارون انهيارا سريعا حتى استطاع المسلمون أن يصلوا إلى قلب الجيش الفارسي. ووصلت خيول المسلمين إلى نهر العتيق، ففصلت بذلك ميمنة الفرس عن ميسرتهم، وكان المسلمون يقاتلون بضراوة لم نسمع عنها كثيرا في التاريخ. أصبحت ميسرة الفرس محصورة تماما بين قبيلتي قيس وبكر من ناحية، وبين قبيلة تميم من ناحية أخرى. وتقدمت قبيلة قيس وحاصرت الميسرة تماما، وبدأ المسلمون في حصد ميسرة ومؤخرة الجيش الفارسي. وعلى الناحية الأخرى كان الجالينوس والهرمزان يقفان قريبا من الردم، حيث كانت مقدمة الفرس وميمنتهم قريبة من الردم وهو على نهر العتيق. وبدأ المسلمون يبيدون ميسرة الفرس، في حين يدعو الجالينوس جيشه للهرب من المنطقة، وكان يريد الفرار بالجيش من أرض المعركة. وبدأ الجالينوس والهرمزان يقودان عملية انسحاب للجيش الفارسي، فعبر الجالينوس الردم وبدأ الانسحاب في اتجاه الشمال، وتبعه الهرمزان بعد ذلك. وبذلك تكون الميسرة والمؤخرة للجيش الفارسي قد حصدت تقريبا، وقتل معظمهم. ومن فر من الجيش الفارسي قذف بنفسه في نهر العتيق وسبح إلى الناحية الأخرى حتى يهرب من سيوف المسلمين. وقتل في هذا اليوم من الفرس 30,000 قتيل، وكان هذا قبل أذان الظهر في اليوم 16 من شعبان من السنة 15 للهجرة. وبدأ الفرس يسلمون أنفسهم للمسلمين، ووقعت الذلة والهوان في قلوب الفرس وقوعا شديدا، حتى إنه يقال إن المسلم كان ينادي على الفارسي فيأتيه فيعطيه سيفه فيقتله به. وخلت ساحة القتال تقريبا من الفرس، وأصبح الجيش الإسلامي هو الموجود فقط في المنطقة. وبدأ المسلمون في حصر الشهداء، فكان شهداء المسلمون 8,500 8,500 شهيد طوال أيام القتال. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله.
أما في يوم القادسية فلم يستشهد من المسلمين عدد يذكر مع شدة هجوم المسلمين على الفرس، إلا أن الله من بالنصر على المسلمين دون شهداء في ذلك اليوم، وقتل من الفرس من بداية القتال وحتى نهايته نحو 40,000 قتيل. وبعد أن انتهت هذه الملحمة الشديدة على المسلمين، بدأ سعد بن أبي وقاص يفعل كما يفعل خالد بن الوليد والمثنى بن حارث الشيباني، بدأ في تتبع فلول الهاربين من الجيش الفارسي، أي أنه إصرار شديد على محق الإمبراطورية الفارسية حتى يعبد الله وحده. وفر الهرمزان إلى الجنوب الشرقي، حيث سيعبر بعد ذلك نهر الفرات متجها إلى الأهواز جنوبي إيران. وفر الجالينوس إلى ناحية المدائن في اتجاه النجف، وهي المنطقة التي عسكر فيها جيش الجالينوس قبل أن يدخل القادسية مباشرة. وفرت فرقة أخرى من الفرس في اتجاه الشمال بجوار نهر العتيق، فأرسل سعد بن أبي وقاص القعقاع بن عمرو التميمي وأخاه عاصم، أرسلهم حتى يتتبعا الهرمزان جنوبا، وأرسل شرحبيل بن الصمت ليتتبع الفريق المتجه شمالا في مطاردة سريعة قصيرة حتى يلحقوا بالفلول التي هربت من الجيش الفارسي.